السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضاء النشاط العلمي للسنة الرابعة ابتدائي، الوحدة السادسة. إذن في هذه الحصة لدينا درس الظل يتغير في حصة ثانية. إذن هدف هذه الحصة هو أن يتعرف المتعلم سبب تغير الظلال. لماذا تتغير الظلال؟ مثلا في بعض المرات في اليوم في النهار تكون قصيرة، وفي بعض المرات تكون أطول. إذا نبدأ هذه الحصة في الصفحة 83، ونبدأها بألاحظ وأتساءل. إذا أثناء فترة الاستراحة لاحظ أحمد أن ظله أطول من ظل سمير، رغم أن سمير أطول من أحمد. إذا أسجل سؤال وفرضياتي في دفتر الطقس. إذا التساؤل الذي سنطرحه هو: لماذا يتغير الظل؟ لماذا يتغير الظل؟ إذن بعض الافتراضات. إذن سنقول بسبب أن يتغير الظل. إذن هذا يبقى افتراض بطبيعة الحال. بسبب الحركة الظاهرية للشمس. لماذا قلنا الظاهرية؟ لأن في الواقع أن الشمس لا تدور، ولكن نحن تظهر لنا، ولهذا نقول ظاهرية، تظهر لنا على أنها تدور. إذن هذا افتراض. إذن ننتقل إلى أفكر وأنجز لكي نتحقق من افتراضاتنا. إذن تتبع أحمد وسعاد ظل ساري علم المدرسة. إذن هذا ساري، يعني هذا العلم الوطني، تبعوه خلال يوم واحد، يعني من الصباح إلى المساء، فحصل على النموذج التالي. إذن هذه الصورة هذه كتبين لنا يعني التغير ديال الظل خلال اليوم، من فترة الصباح إلى المساء إلى أن غربت الشمس. إذا نحلل هذا النموذج ونجيب: في أي اتجاه يتحرك الظل بالنسبة للشمس؟ إذا الشمس تتحرك هكذا من الصباح إلى المساء، ولكن الظل يتحرك هكذا، يعني الظل ديال الصباح هو هذا، وهذا ظل المساء، وهذا ظل الظهيرة. يعني الشمس كتحرك هكا، هي حركة ظاهرية بطبيعة الحال للشمس، والظل يتحرك هكذا. إذن في ماذا سنقول؟ إذن يتحرك الظل، إذن يتحرك الظل عكس الحركة الظاهرية للشمس. الحركة الظاهرية للشمس، أو لا غادي نقولوا بتعبير آخر: من الغرب إلى الشرق، لأن الشمس تتحرك من الشرق إلى الغرب. وإذن غادي نقولوا عاوتاني يمكن نجاوب بتعبير آخر: من الغرب إلى الشرق. إذن السؤال الثاني: أبين متى يكون الظل أقصر. إذن فالظل يكون أقصر بطبيعة الحال هنا، إذن عند الظهيرة. إذن يكون الظل قصيرا، يكون الظل أقصر. ماذا نقصد بأقصر؟ يعني أقصر وقت في اليوم كيكون فيه الظل قصير، إذن هو خلال فترة الظهيرة. يكون الظل أقصر عند الظهيرة. الظهيرة يعني قبل، يعني 12 النهار. ثالثا: أبين متى يكون الظل أطول. إذن الظل كيكون طويل بطبيعة الحال عند المساء وعند الصباح. إذن هنا عند المساء وعند، إذن يكون الظل أطول، يعني أطول فترة عند الصباح وعند المساء. إذن رابعا استنتج. إذن ماذا نستنتج؟ نستنتج أن دوران الأرض حول
محورها ماذا يسبب؟ يسبب تغيرا في طول وموضع الظلال. يعني أن التغير، احنا ما بغيناش نتكلموا على الحركة الظاهرية للشمس. لماذا؟ لأن الشمس لا تدور، هي ثابتة، وبالتالي نسبنا هذا إلى دوران الأرض حول نفسها، حول محورها. فاش كتدور الأرض حول محورها، حول نفسها، هذا كينتج عليه هذا التغيير في الظل وفي الموضع. الظل كيتغير من بلاصتو وكيتغير في الطول ديالو. إذن شنو غادي نقولوا؟ أن الظل يتعلق بموضع الشمس في السماء. إذن بتعبير آخر نقدر نقولوا مثلا يتعلق الظل بماذا؟ بموضع الشمس، بموضع الشمس في السماء. يعني الشمس بالنسبة للأرض، بالنسبة في السماء، يعني بالنسبة للأرض، يعني فين ما كانت الشمس في واحد لابوزيسيون كتعطينا ظل في مكان وطول، يعني على حساب الموضع ديالها. يعني كل موضع ديال الشمس إلا وكيعطينا ظل مختلف. هذاك الظل مختلف في الطول ومختلف في المكان. الظل في الأول كان هنا وصبح هنا. الظل كان عنده واحد الطول هنا، لاحظوا هنا الظل بدأ يتغير. إذن تغير على مستوى الموضع ديال الظل وتغير على مستوى الطول ديال الظل. وديك الشيء علاش هنا قلنا تغير في طول وموضع، طول وموضع. لأن الشمس كتظهر لنا كتغير حتى هي الموضع ديالها، حتى الظل يغير موضعها اضطرادا بطبيعة الحال. إذن أستخلص، أستعين بالمفردات التالية وأستخلص. إذن شنو غادي نستخلصو؟ إذن سنستخلص أنه يتغير طول الظل ثم ماذا؟ وموضعه. ماشي غير الطول فقط، طول الظل وموضعه. بسبب ماذا؟ بسبب هي الحركة الظاهرية للشمس، ولكن يعني حقيقة بسبب دوران الأرض حول محورها أو حول نفسها. إذن هذا هو السبب، هو دوران الأرض حول نفسها. إذن ننتقل إلى السطمير. أولا، خلال يوم مشمس طلب من المتعلمين قياس طول ظل ساري عالم المدرسة كما فعل أحمد وسعاد، وذلك على فترات، فكانت النتائج. إذا لاحظوا في 8 ديال الصباح كان الطول ديال الظل 19 متر وكان في واحد الموضع معين. ثم عند الزوال مثلا لاحظوا أقصر، يعني مدة أقصر مسافة ديال الظل كانت في 12 زوالا. ثم بعد الزوال إذا هنا الظل إلا بغينا نمثلوا هذا الشيء في واحد المبيان، إذا الظل مثلا كيتحرك هكذا. إلا بغينا نديروه في مبيان، يعني من 8 ديال الصباح حتى يعني نشوفوا هنايا حتى ل4 د العشية. إذا أقصر فترة الظل كيكون فيها قصير هي 12 زوال. إذا أفسر سبب هذا الاختلاف. إذا سبب الاختلاف هو سبب الاختلاف هو دوران الأرض حول نفسها. أو الحركة الظاهرية للشمس، الحركة الظاهرية للشمس. يعني هناك يمكن هو علميا خصنا نتكلموا على دوران الأرض حول نفسها، ولكن إلا بغينا نتكلموا ظاهريا داكشي اللي كنشوفوه هو أن كنشوفوا حنا الشمس كتدور، لكن الشمس لا تدور في الحقيقة.
إذا ننتقل إلى دوزيامون ان اوبسيرفاتور، ملاحظ سيتويي سور لا تير، واحد الملاحظ كاين في الأرض، موجود في الأرض. فوا لو سوليي سو لوفي à l'est، يعني شاف بأن الشمس كتطلع من الشرق، puis se couche à l'ouest، ومن بعد كتغيب في الغرب. Petit a, à quel moment l'ombre d'un arbre a le plus courte longueur؟ يعني اش من وقت هذاك الظل كيعطينا. اذا لاحظوا هنايا شنو قالوا ان اوبسيرفاتور فوا، داكشي اللي كيشوف حركه ظاهريه للشمس. هو حنا اي واحد سولتيه ما قاريش مثلا العلوم غادي يقول لك بان الشمس هي اللي كتدور. دونك هنا حنا غنمشيو في هذا الاتجاه ديال ان سكيل فوا، داكشي اللي كيشوف. اما هو كما قلنا في الواقع راه ماشي الارض الشمس التي تدور، وانما الارض هي التي تدور. اذا هنا شنو هي لا بلي كورت لونغور؟ شكون هي اقصر طول ديال الظل؟ اذا وقتاش غادي يكون؟ اكيل مومون، اش من وقت؟ اذا غادي يكون بطبيعه الحال اميدي، يعني اميدي يعني كنقصدوا بها 12 ديال النهار. لا بلي غروند لونغور، اذا فوقاش كتكون لا بلي غروند لونغور؟ اذا او كوشي et au lever du soleil et au lever du soleil. إذا فاش كتطلع الشمس وفاش كتغيب. إذا في داك لانستون دوني كيكون عندنا الظل بطبيعة الحال طويل كما كنشوفوا هنا. لو سوليي سو كوش، هنا لو سوليي سو ليف. إذا دابا لا كيسيون، جو ديسين لومبر دو لاربر سور لو سول اميدي. اذا شكون هي اللي كتمثل لينا؟ هنا عندنا لو كوشي ديال لو سوليي، هنا لو لوفي، اذا هذه هي ميدي. اذا هنا الا بغينا نديرو واحد الظل ديال هاد الارض ديال هاد الشجره خصنا نديرو قصير بحال هكا، خصو يكون اقصر ما يكون، خصو يكون قل من الطول نتاع كما شفنا هنا بالنسبه لساري العالم. اذا العالم طويل ولكن الظل ديالو قصير. اذا كذلك هاد الشجره فغادي يكون الاخر ديالها الظل ديالها. اذا هنا مادام الظل غنلونوه بالاسود خصو يكون قصير. لو اننا بغينا لو كوشي غادي نديروه طويل، ولو كان بغينا لو كوشي هنايا ولو لوفي هنايا غادي يكون كبير على الطول ديال الشجره. اذا هذا كل ما يتعلق بهذه الحصه حول الظل يتغير من كتاب الفضاء في النشاط العلمي للسنه الرابعه ابتدائي.